بون الاخوان الدراري السلام عليكم. فيديو جديد ان شاء الله مع الشاف مهدي والاس 2000 ديالو هوندا اس 2000. راكم عارفين بروميير جينيراسيون. ما عرفتش كاينه شويه هذه في المغرب، وداز صحاب الهوندا عزيز عليهم الطوموبيله بزاف حيت كطير و سي سا. المهم اليوم لوبجيكتيف دابا هو يلاه بدل الرويدات، ودار واحد الرويد بلو غرو. افون كان عنده 16 بوز، دابا عنده 17. ولكن يو سي كوا سا اخو اش كدير لي يو لي كاع يو سا باس با لو تيست في اللور سي بيغ. لهنا نقدر دير دو بيي ميم. المهم لوبجيكتيف ديال اليوم نهبطوا الطوموبيل. دونك بروميير ايتاب غادي نمشيو نشريو لي سسبونسيون. ليتاب لا موان اللي حتى واحد ما كيحملها. غنمشيو نشريو لي سسبونسيون في هنايا هاد لا شوب كيبيعوا كاع داكشي كيجي من الجابون ديريكتومون. كتجي كتلقى الحبوب فيه ما كاينه البوراج لا والو، داكشي جاي من الجابون والثمن مناسب. عندهم لوزاجي دونك سي كوميم با سي بيغ، والناس كيتهلاو في طوموبيلاتهم في الجابون. الوغ سي اون بون ديسيزيون. دونك نهزو سسبونسيون من بعد ملي نساليو نمشيو نشوفوا الدار، نمشيو عندي للدار نشوفوا شنو هو البلان، واش نقدروا انستاليوهم اليوم ولا لا. والدراري بقاو معنا كونتوني ديال ديال الهوندا. صحاب الدراري ديال الهوندا يعجبهم الحال. يلا الدراري بقاو معنا نمشيو للدار. صافا علي لا تبكي يا ولدي. كيف عزيزي في سا اس 2000 جانج نولا. هي دي يونيفرسال هو الدراري. سسبونسيون باقي وي طول اس 2000 طول الحميدو من خلص صافي فيغ مال ما يجي فريمون مال. هذا هو المشكل، اللي كتبغي تشري البياس كتندم. فاش كتبغي تشري كتندم. اي المهم هذا كراج نورمال كيدي امبورتيو فيه لي فواتور. شوف هي كاينه ار اس 6 تيب اس، نقدر نوري لكم. عندهم كلشي هنا، كيجيبوا كلشي من الجابون. وفريمون البياس طوموبيلات كيقطعوهم وكيجيبوهم في الكونتينر. هنا عندك سكاي لاين ار 34 4 بورت ايفوليسيون لانسر. اش كيدايره هنا؟ هذه اكسيدونتي، شارينا اكسيدونتي. وعندك سوبارو اس تي. هذه هي اللي واعره بزاف، ار اس 6 تيب اس. اش كيدير؟ كولور موف، والفولون ادروات كما كتشوفوا كلشي هنايا فولون ادروات. هذه الفولون ادروات سوبارو حتى هي عاوتاني هنا فولون ادروات. ايفو قديمه، هادو تما قدام، هادو ما كاينينش بزاف. فولون ادروات مانويال بيان سور. المهم لي شوب بحال هكا ما عرفتش كاينين في المغرب اللي كيجيبوا لا كيديروا لامبورطاسيون، كيجيبوا الطوموبيلات غير من الجابون ديريكتومون. ولكن هنا فريمون كتلقى كلشي البياس، درايف شافت، الطابلات، اللي بغيتي. تما عندهم سيكسيون ديال الماطر، دو جي زاد، اي حاجه بغيتيها جابونيز عندهم. الرويد كاين لي كومباني بحال هكا كاينين بزاف لي زي في الميريكان، وهما هذوك ملي كيكون عندهم ستوك بزاف. حنا هنا في كيبيك في كندا زعما لي لوا شويه مزيرين على ليكسبورطاسيون لامبورطاسيون، ليكسبورطاسيون بلوتو. و الوغ داكشي علاش سي بلو ديور باش يجيبوا البيس بزاف. بون فرحان طردقتي كيبدا كيصفر دابا البارطاي. اي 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 سي بور لا بون كوز. و سي سا. مهدي مسكين كيبكي، البورطافاي ديالو كيبكي. شو الدراري واحد سكاي لاين واعره 4 بورت مانويال 5 فيتاس. هادو كيجيو 6 سيلندر اون لين توربو، ما فيهمش بزاف ديال لا بويسونس، ولكن تقدر تطلع عليهم في لا بويسونس. كتبدل التوربو دير واحد كبير. ميري دون ما فواتور او بيغ لا غوندولا تو لو اس 2000. يا ربي لا
C'est quoi? Tout le caoutchouc pété, oui, oui. Ça, c'est pas grave. Tout l'usure, oui, oui. Oh shit. Yo les خوان دابا حنا ديجا في الدار ديجا بدينا لاكسيون لا جالي با فيلمي مي نسيت راسي خصني نفيلمي فلوغ ال 46 الدراري راكم عارفين هاهي باقا حيه وخاص كتكون لي شويه الماء هنايا مي سي با غراف هنا اللي عقل الدراري كان عندي لا غوي هاد لي زال يافي ان بو دو غوي ودرت ليها هاد اللعيبات كتكاشي بهم شويه وكيخرجوا لي زال كي فريمون كيوليو عراض ومن بعد غنوجدوها باش نقادو لا بينتور ديال الحكان باقي الحكان القدام فريمون كان دارني في خاطري الا اللي فيها لا غوي مي او موان سا سي ريغلي مي سينون فريمون فاسيل هو جوست مخرج لينا السسبونسيون يا جوست فيتور دريفتور لا يلا شري بي ام دونك عارفين الدراري هاد ليفر غيكون تقصار ديال بصح Il n'y a pas les clés. مي جي لي اتيليز مي كلي شرينا دابا لي سسبونسيون مي ما عطاناش الدري لي كلي ولكن انا عندي لي كلي ديال السسبونسيون ديالي جيسبر كو سا فا مارشي بور لوي جيسبر ها هما لي كلي باش كتاجوستي لا هوتور تشيك جي essaye ça là j'ai tous les types Non, si tu les mets environ comme ta suspension d'origine, puis après tu calcules genre un pouce ou deux, genre. Là tu les mets, puis après tu les mets sur l'auto, puis après tu les rajustes. دونك دراري اللور فريمون فاسيل اللي مزيان بالهوندا فريمون سامبل كلشي فاسيل تما راه كيبانوا لي فيس وتا هناك لا فيس فاسيل دونك غنفيسيو هاد لو كوتي هنا كتورك برجلك ولا بليدك ولا بو امبورط شي واحد يعاونك بوم كترجع لا نوا من بعد كتحط ان كلي ايسي و هنايا هذا على كافي بون هنا سي فيني زيرنا الفوق لا يغيست اون با ايسي لا فيس ها هي نديرو لو كوتي من بعد نشوفو الريزولتا واش هابطه بزاف كنت منو انا راه هبطتها لو بليس بوسيبل كنهبطها لو بليس بوسيبل ولكن الطوموبيله كيرولي بها شاك جور و شويه هو ما كيشوفش الحفاري لا والو كيخبط دونك ما نهبطوهاش بزاف مي اون فو او موان اليميني هذاك الديستونس اللي كنا كنخشيو رجلينا او كومبلي جوست بون الدراري كيما كتشوفوا كاينه لا تخاس هنايا يعني لونسيان بروبريتير اللي كان عنده هاد لي سسبونسيون كان مهبط الطوموبيله ديالو درنا حنا لا ميزور جاتنا ان بوس دمي قول شي 75 ملم 75 ملم سي با سي بير سي اجي مزيانه نايسيوها الا ما عجبناش الحال غادي نهبطوا مازال الطوموبيل دونك دير بحال هكا البال كدورها حتى للفوق شوف فيها لا مان لايف بون من بعد السسبونسيون كلها كتدور هنايا وكتفيسا دونك كدور غير السسبونسيون كلها بحال هكا والطوموبيل كتبدا تهز نورمال بون غنفيسي حيت خصني اليدي بجوج من بعد بون نشوفو واش دابا غيفرح ولا لا غادي ضرب صاله درنا دي بريك لتحت يا لعب سي با اسي ها ضرب encore drop drop encore t'es en bas non lève c'est trop yo regarde pas yo check le plastique ici il est où check ça il est où oh Yo, tu mets des spaceux, moi je te dis, roule tes fenders. yo هبط اصاحبي Toi, le هبط truc pour rouler les fenders, hein. بون الدراري زربنا عليكم على القدام شوفوا الريزولتا كيفاش داير شوف الرويده كيفاش دايره قريبه بزاف مهدي مسكين ما عجبوش الحال حيت الرويده اللي ترو بروش لا مي qu'on a pas mis de camber là. ولكن دابا غنديروا لها بحال هكا غادي نحطوا لاغو بحال هكا غيروا لي بحال هكا بلا شوفوا الدراري لاغو ديالها مزيانه هذه الدراري فوتي والدراري عافاكم شيروا لي بحال هكا تيك صاف غيستعمل 15% دو بنو
Bon, on va installer les roues et on va voir c'est quoi le next. Oui. واي دابا يلاه كلنا 9 ديال الليل غادي نمشيو دابا للجيم مع الدراري دونك خصنا نزربوا على الطوموبيل دغيا نزيرو الرويد اي تويت كوغور Parce que c'est mon moyen de transport, moi. بون الدراري غادي يكمل غير الشونجمون ديالو ومن بعد نمشيو نفيلميو الطوموبيل في لوطورون نشوفوا الكومبورتمون ديالها واش هابطه بزاف واش لي بنو يفخوت او با المهم ان شاء الله خير ان شاء الله يعجبوا الحال باش ما نعاودش نهزو الطوموبيل نعاودو الخدمه المهم بون غادي غير نزير الفوق الاشياء اللي بقى لي هاد الكروات خايت مهزوز انا مهبوط انا شكرا هبط هبطي هبطي هبط هبط هبطي هبطت واو مانيفيك بون الاخوان النهار الثاني اللي من بعد في الليل البارح كان الليل بزاف ما قدرناش نشوفوا نفيلمي لكم لو غيست الشمس يلاه كطيح على سنين الخدمه ودابا كناخذوا واحد دي فوتو معنا خويا كاب نحط لكم لاباج ديالو سي بوفو لي فوار سيري 5 ها هي مهدي اش وقع البارح قول لنا اش وقع لابارتي اللي ما فيلميناش بون الدراري اش وقع ان كان 10 ديال الليل هبطنا الطوموبيل القدام هبطناه فريمون في الارض باختير كان يقدر يرولي بها ولكن كانت كيتحرد الرويد بزاف ما بغاش هزينا شويه دو 75 ملم و maintenant c'est ça le résultat de la voiture et on lève plus ولا نغيرها زغبه. كنا خاصنا نهزوها اليوم ولكن ما جاش عندي للدار باش يهز الطوموبيل صافي عاجبو السيطه. يا المهم داري اس 2000 اول مره كنخدم على اس 2000 بدلنا لها لا كلوتش بدلنا لها لي سسبونسيون فريمون فاسيل ا ترافاي فريمون ساهله الخدمه فيها و فريمون سيتي ان بون بروجي. غنشوفو بلو تار كيس كي فا فير سكو لي زوبجيكتيف شنو هما لي بياس ا شونجي ان شاء الله. انا قلت لي لي شابمون وقيلا دابا لي شابمون غادي يجي بروشينمون حيت لا فواتور اي ترو سيلونسيوز دونك سي با مال سا سيري 5 اون لا سابلي هير البارشا كله عاودنا حكيناه هو كاع محكوك اللي بخي بانتوري ولكن غير بديت كنحك فيه لقيت فيه فريمون بوكو دو ديفو. هنايا مهرس بحال مهرس مي مشقوق هنا مشقوق من التحت لتحت مهرس بزاف هنا كان مشقوق. كاينه واحد الشقه هنا كبيره انت كما كتشوفوا كبيره يعني هادشي كلشي خصنا نترافاي قبل من بانتوري. من بعد غادي نديرو لي باد كيس راه ديجا حكيناهم بخي بانتوري et ça va être ça pour la voiture. خصنا غير نصبغو انستاليو اي ميرسي بونسوار. ما فيها ما يدير فيها الكاروسري افير بالجوانط ومن بعد نشوفوا واش نقدروا نهبطوها بوغ ليفير افون ليفير. دونك الدراري نتمنى عجبتكم هذا الفيديو خفيفه ظريفه. نشوفوا فيديو جاي ان شاء الله نهار السبت غادي نمشيو للطراق مع الدراري غنشوف واش نقدر ندي طوموبيل حتى انا باقي ما وجدت والو ما عندي جي با دو بنو جي ريان. دونك يو كامين سون الدراري دخلوا عند كاب يو سا باج في فو ميت سا باج جوست اون با اللي كيدينا لي فوتو دارنا لي فيديو اكسيتيرا فريمون دري واعر خطر. المهم الدراري وحتى مهدي جو فو ميتر سو انستغرام لي اوسي الدراري علي فولو لا كونت ديت صحاب الهوندا لا عنده واحد الاكور حتى هي بروجي واعر ولكن غير خصنا نقادو لها اللعيبه ديال الاوراق ديال الطوموبيل خصنا نقادوهم عاد باش غنبداو لي موديفيكاسيون قدام. سيغ سو الدراري نخليكم على بروشين فيديو ان شاء الله. تهلاو في راسكم بيس اند لوف مان.